إلهنا الطيب، نشكرك على نعمتك، نشكرك يا رب على إنذاراتك وتأديباتك ورسائلك. ارحمنا يا رب، ارحمنا، ارحمنا يا رب، لأن احنا اللي نعرفك ما بنعملش اللي انت عاوزه. كم وكم اللي ما يعرفكش يا رب بيكسروا إرادتك كل يوم ويعبدوا آلهة أخرى. طولت بالك كتير يا رب، لكن ارفع غضبك عنا، ارفع غضبك عن العالم كله يا رب. تحنن على جبلتك يا رب، لأنك إله محب للبشر. وإن كنت لا تشاء أن يهلك أحد، لكن يا رب قادر تحرك القلوب كلها للتوبة والإيمان. نور عقل الناس اللي مش عارفين نوصل لها ولا نشاور لها عليك. خليهم هم يشوفوك يا رب، يعرفوا انك انت اللي خلقت، وانت اللي فديت وخلصت، انت اللي اشتريت، انت اللي حبيت يا رب، انت الكل في الكل. ارحمنا من الآلهة الوثنية اللي ملت العالم يا رب، إله الجسد وإله المال وإله الكرامة وكل أنواع الآلهة الغريبة. حتى أولادك يا رب بقوا يعبدوا آلهة غريبة. فوقنا يا رب عشان نسجد لك وحدك، ونقاوم كل إله غريب يدخل حياتنا، لأنك إله غيور، تحب شعبك، تحب شعبك يسجد لك بالروح والحق. انزع مننا الأوبئة الغريبة اللي داخل علينا يا رب، انزع مننا الأفكار الغريبة، التعاليم الغريبة، انزع مننا يا رب وباء الكسل والرخاوة اللي ضيع ناس كتير، وباء الكرامة والكبرياء، انزع مننا وباء الكراهية والإدانة والغضب والحقد والغيرة المرة، انزع مننا وباء الطمع والأنانية والشهوات الأرضية، انزع مننا يا رب وباء المشغولية والتفاهات. فوقنا يا رب، فوقنا، خوفتنا يا رب بكلامك إن لم تتوبوا جميعكم كذلك تهلكون. خلينا نحب التوبة يا رب، خلينا ننشغل بتوبتنا، خلي قلبنا يتحرك، خلي عقلنا ينور، خلينا ننشغل بيك وحدك، نهرب ليك، نقفل مخادعنا، ندخل نبكي حياتنا يا رب، ونرتمي في أحضانك، ونسيب الجرة جنب البير. حتى احنا الخدام بقينا أقرب للابن الأكبر اللي يعرف يشوف عيوب أخوه ويدينه ويحكم عليه ويتغاظ منك أنت، لأنك رحيم وطيب. ارحمنا يا رب، ارحمنا، لأننا نحتاج إلى توبة. ومن العذراء هيئ لينا أسباب التوبة، حركينا للتوبة والتواضع. خلينا مساكين بالروح يا رب اللي تديهم الملكوت في الآخر. ادينا قلب منكسر متواضع، أنت لا ترزله. افتح عينينا يا رب عشان نشوف كام وصية كسرناها، وكام حق ليك ضيعناه، وكام مرة كلمتنا وما سمعناش، وكام مرة سمعنا وما عملناش. افتح ودنا وقلبنا وعقلنا عشان نبكي زمان غربتنا، ونتذلل أمامك من أجل خلاصنا وخلاص أولادنا وخلاص العالم كله. حركنا يا رب لمحبة الناس، الغلابة اللي ما يعرفوش منهم من شمالهم، اللي مستنين ناس زينا يشاوروا عليك ويقولوا لهم في دواء، في دواء عدم الموت، في إفخارستية تحيي النفوس، في جسدك ودمك يدي حياة أبدية، في موت اتكسر واتغلب تحت رجلينا. يا رب احنا قصرنا، وكل واحد مشغول بنفسه، وأهملنا رسالتنا وحقك علينا. قوينا على غربتنا يا رب، قوينا على توبتنا، قوينا على الصوم والصلاة. اذكر سلام كنيستك يا رب، اذكر سلام بلادنا، ابطل مشورات عدو الخير، مشورات الناس الأشرار، وقيام الأعداء الخافيين والظاهرين. نجي ولادك يا رب من الإدمان، من الإباحية، من الاكتئاب، من الأمراض النفسية والجسدية، من الشهوات البطالة، من الأمراض الروحية، من آلهة هذا الزمان،
دي من نعمتك وسلامك على الكل من أجل أمنا العذراء، بركة ماري مرقس، بركة أنبا أبراهام، بركة البابا كرولوس. اسمعنا لما نقول لك بالشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك.